دلوقتي بقى تقدر تعمل فيديو طويل وتركب مشاهد ورا بعض وتضيف فويس اوفر، وكل ده اونلاين في جوجل فيدز. اهلا بيكم في حلقه جديده من اسرار الذكاء الاصطناعي. النهارده هنتكلم عن جوجل فيدز. جوجل فيدز هو عباره عن منصه متكامله فيها اكتر من حاجه. تقدر انك انت تنشئ فيديوهات، وتقدر انك انت تعمل لها ترتيب كانك فاتح اي برنامج مونتاج زي البريمير او الكاب كات. تقدر انك انت تحرك صور، تقدر انك انت تضيف فويس اوفر، تضيف السكريبت وتضيف اللغه وكل حاجه انت محتاجها. تقدر انك انت تولد صور، وانك انت نانو بنانا طبعا اللي هنستخدمه. تقدر انك انت تعمل ريكورد، تقدر ترفع الملفات بتاعتك، تقدر تختار حاجات كتير جدا جاهزة. تقدر انك انت تعمل تمبلتس كتير وتعدل عليها. شيبس، الكابشنز دي حلوة جدا انك انت تحط الترجمة على الفيديو. فالموضوع هنا لذيذ جدا وجميل، وكل حاجة اونلاين، وتقدر انك انت تعمل اكسبورت للحاجة بتاعتك بعد ما بتخلص. تعالوا نكتشفها مع بعض. احنا محتاجين قصة عشان نجرب الأداة مع بعض، ومن هنا نقدر نختار المقاس لاندسكيب ولا بورتريه. فأنا هختار اللاندسكيب. كتبت البرومت بتاعي وهدوس جنريت. الأداة سريعة جدا. طبعا احنا هنا بنستخدم نموذج فيو 3.1، فهي الأداة سريعة. ممكن انك انت نعمل مشهد كمان، بس انا عايز اوريكم اهم المميزات. تقدر انك انت تغير البرومت من هنا بسهولة. هنولد المشهد التاني. الميزة هنا بقى ان احنا نقدر نعمل insert، فالمشهد بقى معانا هنا. تعالوا نتفرج كده مع بعض. حلو جدا. عشان ننشئ قصص طويلة من اهم المميزات انك انت تقدر تعمل مشاهد ورا بعض. تعالوا نتفرج كده مع بعض. طيب، من الحاجات المهمة جدا نقدر نعمل ترانزيشن. فدي كأنك شغال على برنامج احترافي. فممكن نختار الديزولف دي مثلا، ونقدر نتحكم في التوقيت بتاعها. فتعالوا كده نتفرج. التنقل لطيف بين المشاهد. الفكرة بقى انك انت ترجع تعمل المشهد الثالث وتشهد الرابع وكذلك. تعالوا نعمل المشهد الثالث. هي الأداة سريعة جدا، فدي حاجة كويسة. فاحنا بنشد المشهد زي ما احنا عملنا. هي الميزة انك انت بقى معاك ستوري طويلة، ودي كنا الناس اللي ما بتعرفش تعمل مونتاج فكانت بتعاني منها. فدلوقتي انت قدرت انك انت تعمل الستوري كاملة جدا بدون اي حاجة. طيب، تعالوا نكتشف الفويس اوفر ممكن نضيف ايه مثلا. ومن هنا اقدر ان انا اختار الاصوات. Checkout is so. This platform. ناخد الصوت ده مثلا وهنعمل insert. بصوا بقى اللي حصل ايه. اللي حصل ان الصوت اتضاف في المشهد. تعالوا كده نبص. الموضوع تحفة. معنى ذلك انك انت تقدر تعمل الكلام اللي انت عايزه، وانك انت تخلي الكلام فويس اوفر في مشاهد. فالموضوع تحفة بجد. عايز تضيف صور
طبعا في اوبشن الافاتار مقفول على اكونتات البرو بس هو شغال او الالترا. كابشنز هنا لطيفة جدا، والستايلات تقدر تختار من ستايلات كتير جدا. نقعد نجرب بقى ونشوف ايه الافضل وايه الاحلى. عندنا طبعا الشيبس لو انت عايز تعمل حاجة، عايز تكتب حاجة، حاجات الباوربوينت اللطيفة بس على الفيديو. فيعني شوية مميزات كده ايه لطيفة. عندنا طبعا التمبلتس لو انت عايز حاجة جاهزة. طيب عايزين كل دول يبقوا مشهد واحد، نعمل ايه؟ هنيجي هنا وهندوس انك انت تقدر تبعته على الدرايف على طول، ولا عايز ترفعه على اليوتيوب، ولا عايز MP4. فاحنا هنختار as MP4. هيبدأ ان هو يعمل لك المشاهد كلها، وهتنزل على صيغة ملف واحد، فيديو واحد في كل المشاهد مهما كان طول الملف بتاعك. تعالوا نبص كده. ترانزيشن كان لطيف. فويس اوفر كان حلو. فالموضوع بصراحة حلو جدا، وهو مفيد لشريحة جدا اللي هي ما بتعرفش تعمل مونتاج وما عندهاش برامج مونتاج. انت هنا تقدر تعمل الموضوع كامل لغاية ما ترفعه على اليوتيوب كمان. يعني فكرة ان هم عاملين اكسبورت تو يوتيوب ان هو يروح على طول يرفع الفيديو. فجوجل خلصت لك كل حاجة في منصة متكاملة فيها كل حاجة انت محتاجها. اشوفكم الحلقة الجاية، شكرا لكم.